ايه يا حبيبتي، اتبسطتي؟ اتبسطت قوي. احلى خروجه من ساعه ما اتجوزتك. مساء الخير. مساء النور. ايه مالكوا في الحمد لله على السلامه يا ام الواد. امال فين منصور الصغير؟ طالع ورانا على السلم. ايه يا حاج انت بتقول ايه بس؟ كلها كام شهر ويتنطط قدامك يا عم. اخباره ايه؟ بيلعب؟ بيلعب تحت مع اصحابه. فين يا نور؟ الموضوع وما فيه ان مراتك ولا حامل ولا دياوله، وكانت بتضحك علينا. انا بس مش فارسني وغيظني غير المسح اللي انا مسحته، ولا الغسيل اللي انا غسلته، ولا العجل اللي انا عجلته. ايه اللي انتوا بتقولوه دوت؟ انا عايز حد يشرح لي يقول لي فيه ايه. ما احنا جايين يا حبيبي عشان نفهم، مراتك تفهمنا. افهمكوا ايه؟ انا حامل زي ما انا قلت. كدابه في اصل وشك وبطنك فاضيه. انا مش كدابه يا حماتي. خلاص الميه كدب الغطاس، نروح لدكتور وهو اللي يقول اذا كانت بطنك فاضيه ولا مليانه يا بنت الناس. ما تقعدي في حته خيالتينا. لا رايحه جايه رايحه جايه. بعدين حاسس الواد يقع. ما تخافيش يا سلوى، ولو وقع حلقفه حلقفه. ما تقلقيش يا سمر، معروف الكذب ملوش رجلين. لا انا مش قلقانه يا نهى والله، بس يعني انا خايفه يكون الحمل كاذب. الحمل كاذب ولا الكذب هو اللي حامل؟ ما يا عمي انا بشتغل في البيت، فممكن الشغل يكون سقط. ايه يا بنت؟ ده انت مطلعه علينا وحبابي علينا في شغل البيت للورقان، وانت قاعده مستنيه حتى رجل على رجل. بتسبقي دلوقتي، بكره ان شاء الله ترجعي تاني لشغل البيت. ما يقدرش ان احنا في عياده. ها يا دكتور طمني. النتيجه طلعت. ها حامل ولا كذب؟ مبروك المدام حامل. حامل؟ حامل. طب ولد ولا بنت؟ لا لسه بدري قوي، احنا لسه في الشهر الاولاني، اربع خمس شهور كده ونعرف بقى ولد ولا بنت. انا حامل. انت كريم يا رب. الف مبروك. حامل بجد يا دكتور؟ حامل. انا حامل يا عمي، انا حامل. مبروك. حامل. مبروك يا صبر. مبروك يا بنت. مبروك. مبروك. حامل. سامحيني يا صبر. حقك حبايبي يا صبر. ظلموني والله. هيعملوا في ولد ان شاء الله وهنسميه منصور باذن الله. وحسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. مبروك مبروك يا سمر يا حبيبتي. مبروك. اوعي. مبروك يا اخويا. مبروك يا سمر. مبروك. لا مبروك يا سمر. مش مسامحك. مش مسامحك. زعلانه مني ليه بس يا سمر؟ ما ظلمتكيش، انا جايين عشان نتاكد عشان اثبت لهم انك حامل. لا يا اخويا انا مش خلاص ما تزعليش مني، سامحيني يا سيدي. كايف؟ لا سامحيني بقى خلاص يا بنت، ما تزعليش. وادي دماغك يا بص، دماغك عاليه قوي مش عارفه اجيبها. خلاص بقى سامحه عشان الواد ينزل مسامح.